بسم الله الرحمن الرحيم. اذا غادي نكملوا لا بارتي ديالنا، هاد لا بارتي رقم 7 من لاكسيس اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش يمكن لينا نكرييو واحد السو فورميلير في لاكسيس. قبل ما نشوفوا كيفاش يمكن لينا نكرييو ان سو فورميلير، غنشوفوا بعدا شنو هو السو فورميلير. ان سو فورميلير هو كيكون عندنا ان فورميلير عادي في وسط منه ان اوتر فورميلير. فوالا علاش كيتسمى ان سو فورميلير. مثلا غنعطيكم ان اكزومبل. مثلا بغينا نافيشيو، بغينا واحد الفورميلير اللي غيافيشي لنا بوغ شاك فيليير لي ستاجير ديالها. يعني اون فوا تكون عندنا واحد لا فيليير مثلا تي اس بي، غيافيشي لنا غير لي ستاجير ديال تي اس بي. اختارينا تي اس دي، غيافيشي لنا فقط لي ستاجير ديال لا فيليير تي اس دي. اذا هنايا غيكون عندنا ان سو فورميلير، يعني نورمالمون هنايا غيكون عندنا فورميلير ديال الفيليير، وتحت منه سو فورميلير ان اوتر سو فورميلير اللي غيافيشي لنا لا ليست ديال لي ستاجير. اذا باش نشوفوا غنديروا ان اكزومبل، غنمشيو لكريي باش نشوفوا لا كرياسيون ديال لي فورميلير. غنشوفوا جوج ديال لي ميثود، جوج ديال الطرق كيفاش يمكن لينا نكرييو ان سو فورميلير. الطريقه الاولى كنمشيو لونغلي كريي وكنمشيو لاسيستون فورميلير. هنايا غنكريو ان فورميلير عادي ديال لا طابل فيليير، حيت قلنا لا طابل فيليير تحت منها غيكون سو فورميلير ديال لا طابل ستاجير. اذا غنديرو سويفون غنسميوه مثلا سو فورميلير، وغنديرو تيرميني. غتلاحظوا غيكريي لنا فورميلير سامبل كما شفنا قبل. فوالا اذا غنمشيو لو مود كرياسيون دابا ديال هاد لو سو فورميلير. فوالا حنا مشينا لو مود كرياسيون، غنكبرو شويه في هاد لابارتي هادي، وغنمشيو دابا لي كونترول. هنايا في لو جروب في لونغلي كرياسيون غنمشيو لو جروب كونترول، وغنمشيو ناجوتيو لو كونترول سو فورميلير اللي هو هذا. اذا غنجليسي كوم سا لو كونترول سو فورميلير. هنايا غيطلونسا لينا هاد لاسيستون هذا. Quelles données souhaitez-vous utiliser pour votre sous-formulaire ou sous-état? واش utiliser les tables et les requêtes ou لا utiliser un formulaire. Alors قلنا حنا هاد لو سو فورميلير غيكون مليي مع لا طابل ستاجير. اذا غنخليو لو شوا الاول سويفون. اذا غنجيو لهنايا غنختاروا لا طابل ستاجير، غنختاروا فقط لو نيميرو دانسكريبسيون، لو نون، لو برينون مثلا، وغنختاروا لو جروب ديال لي ستاجير. فوالا سويفون. هنايا كيعطينا هذا الميساج هذا اللي هو افيشي تابل ستاجير بور شاك انغوجيسترومون دو تابل فيليير. يعني غيافيشي لنا لي ستاجير دو شاك تابل ولا دو شاك انغوجيسترومون دو تابل فيليير. اذا غنخليو لو شوا كيما هما بار ديفو. غنديرو سويفون. الوغ غنخليو السميه هنايا تابل ستاجير سو فورميلير وغنديرو تيرميني. فوالا غتلاحظوا غيكريي لنا هاد السو فورميلير. كبروه. فوالا غنونجستريوه. غتلاحظوا كيتزاد لكم ان اوتر فورميلير هنايا حيت كيمشي معاه سي ان سو فورميلير. اذا اما لو فورميلير برينسيبال ديالنا هو هذا اللي عندنا. يعني غنمشيو نكليكيو عليه. فوالا غتلاحظوا مثلا تي سي او ما عندنا حتى واحد، تي اس بي هما، تي اس سي ما عندنا حد، تي اس شنو هادو تي اس دي. فوالا هادو تي اس جي او. فوالا اذا هادو هما. غتلاحظوا كل ما بدلنا في لا فيليير كيعطينا فقط لي ستاجير ديال ديك لا فيليير. اذا هذه واحد لا ميثود ديال لا كرياسيون دو فورميلير. دابا غنشوفوا اون دوزيام ميثود. نفس الطريقه غنمشيو لونغلي كريي وغنمشيو عند اسيستون فورميلير. غناجوتيو لو شون، غنختاروا بعدا لا طابل فيليير، اجوتيو لو شون فيليير، وغنرجعوا نيت في ديك في هنايا وغنمشيو لا طابل ستاجير وغناجوتيو لو نيميرو دانسكريبسيون، لو نون، لو برينون اي لو جروب. فوالا يعني جمعنا كلش في هاد لاسيستون هذا. سويفون. غتلاحظوا هنايا غيعطي ليا هاد لا بارتي هذيك غيقول ليا كومون سويتيفو افيشي فو دوني، واش باغ طابل فيليير ولا باغ طابل ستاجير. اذا حنايا باغ طابل فيليير. غتلاحظوا هنايا غتكون عندنا لا فيليير الفوق، وهنايا غيكون عندنا لي زونغوجيسترومون ديال لو ستاجير ولا لا ليست ديال لو ستاجير. اذا غنخليو الاختيار الاول وغنديرو سويفون.
نديرو سويفون. نخليوه هكا، نخليو هاد لو هذا كما هو. ولا هنا غنديرو سو فورميلير جوج باش يبان لينا سو فورميلير جوج، وغندير تيرميني. غتلاحظوا نفس الطريقه كريي لنا نفس لا ميثود اللي درنا قبيله. ها هو غتلاحظوا ملي كنديبلاصا كيعطينا نفس الريزولطا اللي كانت عندنا قبل. اذا هادو هما جوج ديال الطرق اللي يمكن لينا نكرييو بهم ان سو فورميلير في لاكسيس. اذا نتلاقاو في الكورس الجاي ان شاء الله.